السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ في الفترة اللي فاتت دي ظهرت واحد طالع على السوشيال ميديا بيتكلم ان الطماطم بتترش هرمونات، الطماطم بتترش مبيدات، وبدليل يا جماعة ان الطماطم بتشتروها الطماطمية بتبقى سليمة زي كده، بتفتحوها بتلاقوا فيها اللون الابيض ده. ناس كتيرة بقى قعدت تتكلم، اهو انا هقربه من الكاميرا. اللون الابيض ده، ناس كتير قوي قعدت تتكلم وتهبد على السوشيال ميديا وتقعد تقول لك ده كده عشان الطماطم مرشوشه هرمونات، الطماطم مرشوشه مبيدات، دي بتسبب الكانسر، اللون الابيض ده بيسبب الكانسر. واحده واحده كده ونتكلم مع بعض ونعرف ايه اصل الحكايه. اولا، الطماطم لا مرشوشه هرمونات ولا بتعمل كانسر ولا الكلام ده كله. اللون الابيض ده مجرد ان الطماطم دخلت في تغيرات في درجه الحراره، فعملت حاجه زي ظاهره فسيولوجيه كده فيها ان لونها بيتغير من جوه، لكن لا هي مرشوشه مبيدات ولا مرشوشه هرمونات ولا بتسبب الكانسر. اول حاجه يا جماعه هنقول لكم بس ملاحظه بس بسيطه عشان الناس اللي بتسال على الطماطم. الطماطم يا جماعه لما نشتريها بيكون في هنا عنقود اخضر او اللي هي الزهره او منبت الزهره ده. نحاول ننقي الطماطم اللي احنا بنجيبها يكون فيها العنقود ده. ليه؟ لان ده بيحافظ على الطماطميه اطول فتره ممكنه بره الثلاجه، ما يحصلهاش عفن ولا تطرى. فدي معلومه بسيطه حاولنا نوصلها لكم عشان الناس اللي بتشتري طماطم وسنه اولى طبخ او سنه اولى مطبخ تبقى عارفه المعلومه دي. تاني حاجه، الطماطم اللون الابيض ده ما هواش ليه تاثير ضرر، ما بيجيبش سرطان، دي مش مرشوشه هرمونات ولا اي حاجه. مش معنى كده ان الطماطم ما بتترشش هرمونات، لا الطماطم بتترش وفيها مبيدات ومبيدات مسرطنه ومبيدات مسرطنه، بس ده ليها حلقات تانية نبقى نتكلم عليها. طبعا موضوع ان هي الطماطم ان هي تترش مواد مسرطنه والكلام ده، الموضوع ده انتهى من زمان، بس هي المشكله دلوقتي ان بواقي التربه، وده موضوع هيطول شرحه ان شاء الله، ممكن في حلقات تانية نبقى نقول عليه. تاني حاجه او تالت حاجه، يبقى تلاحظوا كمان ان في الطماطم كده لون اصفر او لون برتقاني في اي حته من اجزاء الثمره. ده بيرجع ان احنا بنقول عليها، الناس الفلاحين طبعا اهالينا بيقولوا عليها لفحه الشمس. دي بتبقى ورقه الطماطم او الورقه بتاعت الطماطم، الورقه بتاعتها مش مظلله على كامل الثمره، فبيجي لها ضربه شمس، فدي نتيجه ضربه الشمس اللي بتيجي فيها. بس الطماطميه بتكون سليمه ما فيهاش اي مشكله ولا اي ضرر. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش تدعمونا بلايك شير. لو انتم بتتابعونا على الفيسبوك يا ريت تعملوا لنا متابعه. مع السلامه.